الرسالة 15. أنا مجبر دائما بالوقوف صمتا على السطر الفارغ قبل أن أكتب حرفا واحدا، فالوقوف أمام حضرتك يجعلني راضخا قبل أن أحدثك بشيء. الخضوع للسحر لأجل امرأة مثلك طقس أزلي قديم يشعرني بالحياة. الخضوع لسحر امرأة مثلك طقس أزلي قديم يشعرني بالحياة. أعيد تفاصيل عينيك فأحدق فيهما لحظة سكون هادئة. أشعر بالطمأنينة الكاملة. الأزمة التي أعانيها هو بعدك عن قلب لم يتعانق بعد مع الحرمان والحواجز. لم أعتد على البعد رغم أني مسكون به في خطواتي التي تتأرجح على قارعة الطريق. تتجسد أمامي مظاهر الانتفاضة ضد الركون خلف الكواليس المعتمة، وضد التجمد في قاع الوهم الجالس في أعماقنا. كنت حين أشعر بك أحدث انقلابا قويا، أغير من مشاعري لتصبح أقوى لحظة تغيرها، ولتتصدى لفراغ الزمن ولؤمه، لعدميته، لتفاهته. يبقى للزمن حكمته التي تغدو جوهرا لا ينعدم بريقا، وهو في داخلنا نحن البشر، في قيمنا وإخلاصنا للحب، في ضمائرنا الباقية ببقايا حب ووفاء، ببقايا من حنين. نستمر في البقاء ونتحدى الضعف والغروب. نتخلص من وهن البكاء في منتصف الليل، والاستمرار في مسايرة الضياع والاستجابة لنزواته المنحرفة. إننا خلاصة من مرحلة متراكمة من عجز ونفور في حقيقتنا المريضة. إننا خلاصة مرحلة متراكمة من العجز والنفور من حقيقتنا المريضة. لم نتمسك ببعضنا، استعنا ببلادة غيرنا بأفكارهم المنحرفة التقليدية، وبقينا نتأرجح خوفا وابتعادا عن بعضنا. وكتبت علينا الخيبة والفشل، فأصبحنا رقما جديدا سجل في الحب كتجربة فاشلة جديدة. هل كنت السبب في هذا البعد، أم أنني أنا السبب فيما حدث؟ لقد فقدنا قيمتنا لأننا لم نفهم الحب وتحدثنا به. أصبحت إنسانيتنا فارغة من أي محتوى صادق، والآن النتيجة نسخر على أنفسنا جراء ما تفوهنا به من عبارات كبيرة وهمية وانفعالية. لم يبقى هنالك داع للكلام أو التفوه بأية عبارة مفيدة، والنتيجة واضحة تماما. خدعنا ببعضنا، ببريقنا الكاذب، بتصرفاتنا المصطنعة. رأيت في الإنسان الذي يملأ لك فراغات صمتك وعجزك على مجابهة الواقع.
جعلت حبك ملجأ لكلماتي وإبداعا لألمي، وهذا ما أستمر به لغاية اللحظة. أحب طريقة العذاب التي أمارسها على نفسي بهذه النهاية. ترين قيمة الحب في الهدايا والمظاهر، ترينها بالوعود بالزواج، أما أنا فلا أمس الحب، وأعترف دوما بأنني لم أفهم أي حالة عاطفية مررت بها بسببك. إن الحب الحقيقي هو لغز الحياة الذي لطالما بحثنا عنه، لكنه لا يعطينا إشارة اليقين. تنتحر الأيام ببعضها وتحدث انقلاباتها العاطفية على ذات العاشقين، وتتصادم الشهور مع السنوات، وترفع أعباءها المتنقلة على ملامح البؤساء، وتتضارب العقود مع القرون، وتزداد الحيرة الإنسانية حين تجري المساءات الطويلة قرب أبواب اللقاء المغلقة، وينبض القلب ويعشق ويبكي حتى تجف آبار الأعين من مياه الحزن، وتنساب روائح الأمسيات الباردة بخصلات شعرك الكستنائي، وأبقى أناديك. أحتار في الجهة التي أمضي بها إليك، كعادة كل من يعشق ويلوذ به الحنين إلى التشرد عبر الأرصفة وميادين اللقاء المهجورة. أنا بغيابك عاشق يحاول اجتياز نظرات العابرين إليه، يتجاوز عتبات النجوم وهي تضيء عليه بالحنان والقسوة والعتاب المر بكلام عليك. أنا بغيابك عاشق يحاول اجتياز نظرات العابرين إليه، يتجاوز عتبات النجوم وهي تضيء عليه بالحنان والقسوة والعتاب المر بكلام عنك. أحاول أن أركع لسحر القمر حين أراه شبيها بوجهك، أرى الأمور بداخلي تزداد تعقيدا، أحاول نسيان حبيبتي التي سبقتك والتي لا زال أعيش دقائق احتضاري الباقية في أحضانها. ألتزم بتفكيري بك بكلام لا زال يقصي الأمان والحرية عن روحي السجينة، وبصراحة أحتاج في الغالب إليك، لكنك تغلقين أبواب الرجاء، فأبدو مضطرا في البقاء، مشردا غائبا عن الوعي، أحاول أن أنسى وجودك داخلي. أجلس قرب الطاولة ألتقط الأشجان من نبرات الأغاني الحزينة، أجبر كأس الشاي على إحصاء ما ذرفته من دموع، حتى اللحظة التي أكتب بها سفرا جديدا من الأحزان الروتينية. تصطحبني مشاويرنا العاشقة، تجسد كل كلمة أكتبها فيك. لقد أضعت حياة من الأحزان الراقية بغيابك. كيف تريدينني أن أحتفظ بعقلي بقيمي المبدئية وأنا في حضرة الحب اللامنطقية، في حالة جنون بدائية تحاور قيم الإنسان البدائي وتعتنق بساطة الحياة الأولية؟ أتتبع خطواتك تحت أشجار التمر العالية. ما زلت أتذكر دوراتنا حول الأشجار وتحدثنا عن الحب ونحن نغيب وعيا. ما زلت أتذكر ظلال خطواتك المرحة وهي تودعني، تدمرني وحدة واكتئابا، لا تريد مشاعر الترحال المنفرد على أعصاب التذكار. أسير هذه اللحظات، أسير هذه المساءات الحزينة، أسير هذا الصوت الجميل الذي يأبى الخروج من صدري.
تحتلم طفولة الحب بين أوراقي، وتسدل ستائر الحب لتدوي لحنا من ألحان كلمات نيرة. هذا الزمن يجعلني غارقا فيك، عاشقا لأحلامك ولشتاءات الثلج قرب شباكك، لتظل أنشودتي خالدة مدى رحابة الفضاء، لتنغرس الحروف في خرائط الإنسانية التي تبحث عن النجاة من طوفان المجهول المرتقى. ريبر هابون، ذات الجنون، 2007.